سلام دعني هبلنا كبرات تخطاتلتنا إز بويتنا ميديا أيو بويتنا ميديا تأمنا أوانا ونزخنا حابريتان خبرات تخطاتلتا بمقرابة نتفزلا ميديا أيام نشانلنا سابسكرايبر شيرن لايكن بمقبار كتتواوعنا بخورن عدم نايزعلتكو الزينا كامز سعب قريبا لهم أب تقراي فورم بوليتيكاوي ودوات تقراي تمسريتم بزي قدمه خونتات إيدكم هابو تأزاز توحيبم وجاء والقايد تتناخيرا كم زقصل زغلص سبار زينا معصاو اير كلل سودان اثيوبيا امريكا بتخوينات كم زتشنفت زغلص حبريتا زتشمتا صور اثيوبيا كم زتعقته تحبيرو كبرات تخطاتلتنا نايزيوم ناي كالوتن زرزر زينا كنسمعكمنا نمكتتالكم دقيمنا بخبرنا عدم لشانلنا سبسكرايبر شيرن لايك كناي ترسعو حجنا بزرزرام أبي أحمد كاب أذربيجان بمليون دولارات زي شمتها صوار تعاقيتو كام زلو تحبيرم أبي أحمد مليونات دولارات الناوص صوارات زجز أكوان تخونا ناي موجة مورالي خون على ما كم زي بلو زنقرا لزلو سراويت بلصقنا وجه أبز تجمر لجزيات صوار حديقي حد من مسا صواري مارخان سلازلون بلصقنا كبير فتنا كام زقات أم أيو زقلا زلم فلفلات كم زحبر واوشت شديش شوار حترا حرب عن كل تنشح سراويت بلصقنا كاقل قلت وصاي كم زخونة تفليت زي قصر زموتو زتمارخو زتأفقون زقصلون زتقالل كم زخونة تاقليصون سلازي دما بلصقنا بزح وصايا وصي زسلطنام سراويت كاب يتأفقون قالو طرح انتي كونس بمليونات دولارات زتقز أصوارات اب إيدان صار بلصقنا زخون حيلتات مالتو ونفانون سراويت أورومان صانت جنبارن نأتو كم استشجر أيو بلصقنا زكايا دقام قام زقلت أذا كم زيلن هالوا أبي أحمد كاب أذربيجان مليونات دولارات توصيو أطوار انتشمتكوا أب مأخلاي مبرأ بزتفت أراخوينات مخنيات ناوي تيبيا كوعزو كم زي كألا تحبيرون أبي أحمد سراويتنا بتقرأ أجي عمرح تحوحت بسلام إيدكم هابو نابل انت تنحكوا أتأند حجازيتو زخانة حبرات عرب إمارات أو تحت كبير متقعة إيران سلة تركب أتي حاسب وزن برا تلمي فشلا كم زلون أب 4 كيلو زلوان برون من أنا كم جمرني يزقل زلون سلازي دما أبي أحمد أبز حج أوان تقراي ويدماني إرترا زادك علون تيكونس بتأمر حيلتات كوان بارو كي إلا بكبير جنقات زال اللقزي كم زخونا داتا قلس أي ركاب إذا كم زيلن هالوا أبي أحمد أبلع لتقراين إرتران زي حسوا كينات كم زي حادقون أبز تعامق زي كم زي جمران تنتي قلتون أبي أحمد كنتات حبرات عرب إمارات مسرق عقز أمارات أمخنيات بمقبار أبلع لتقراي كينات كجمر كم زخال أيام زقلت زلون أب معراب تقرايك أبلي ماي قبا كبابي قدا قدي أب منقو فانون عطو زبعتا كزان وقتا خايدوم أب زوقع بركت زبالي عطو زبعتا كزا موتن قصلن كام زخونا الرقاقيس اللوخو مريت تقراي مسبل تسقنا تشاريخو زوار رعسوب دمك أزودو رازين كسارا بصحوالا بسفر ملسا زمرح فانو أبلع دمك أزودو حاند بتاو تخص كام زخفتان من رقاقاس تخايل أيام نازي سعور ما بانداتات دمك أنصعبتون بدن قاصات فتيري ركاب بفيدرال زمرحو دمنيات صلات حزب تقراي أب مصعب بالوم بتديف بأرمن 7 بسراويت إيرتران بفانون تخابيبنا أب زبل رعد تحيلا مالوم كاب مجلس بسار مدرخ بوليتيكاو دبات تقراي قندي علاماتات بحوحات بايتونا عديبان أكسماي وعلان زي تمسرت مدرخ بوليتيكا ودبات تقراي قدامي عامتات بوليتيكا ودبات تقراي بمودابن بمتحببارن أنسألالي زلا بهراوي نايدحننتن هالواتن حدقا ممكاتن مقنطاتن كالاي بهراو حدنت حزب تقراي بمقلوبات لألاو قزقات تقراي ملأ بملأ خبار مقبار سالساي تمزابلتن زتسددن وقنات كبرو من دحننتم تحلينا بمربتهم كملسو مقبار أب تحت ورار تزلو وقناتنا حراخو وصو مقبار رابعي أب منغو بوليتيكا ودبات تقراي أبا قدست بوليتيكا وقداياتن بهراو أجنداتاتن مييت ان لزبن ككاير بمتببع حزب منقاح سلامن سلطون مالتي بارتي ديمقراسين متنخار حامشاي أب تقراي ديمقراسياوي خبرتات انتقالاتن كوغلبتو هانات أقدام الصوات شارشاي أب منغو بوليتيكا ودبات تقراي نزهلو مسارات زيبلو متقرطار متقاقعن معللامن مكلخالن مقصصارن شاوعي
ኣብ ልዕሊ ብሄራዊ ዓቕሚ ህዝቢ ትግራይ ጫፍ ብልሒ ህዝባዊ መኸተናን ድሕንነትናን ዝኾነ ሰራዊት ትግራይ መሰረትን ትግራይ ኣብ ዝገበራ ትካላትን ዓቕምታትን ትግራይ ዝገብር መሰረት ዘይብሉ ወፍሪ ጸለመን መጥቃዕትን ወዘተ ብጥሙር ሓበራዊ ቃልሲ ምቅላስን ምስትኽኻልን እዮም። ብሓፈሻ ኣብ መንጎ ሰላምን ድሕንነትን ትግራይን ህዝቢ ትግራይን ኣብ ምኽባር ላዕለዋዊ ግዝኣት ትግራይ ኣብ ምምላስ ተመዛበልትን ዝተሰደዱ ወገናት ኣብ ትሕቲ ወረርቲ ዘለዉ ወገናት ሓራ ክወፅኡ ኣብ ምግባር ኣብ ብሄራዊ ሓድነት ህዝቢ ትግራይ ኣብ ምጥንኻር መንግስትነት ትግራይ ኣብ ምርግጋጽ ሙሉእ መሰል ዓርሰ ውሳነ ህዝቢ ትግራይን ካልኦት ተዛመርቲ ጉዳያትን ሓቢርካ ንምስራሕ ዝዓለመ እዮም። እቲ መድረኽ በዞም 4 ውድባት ይጣየሽ እምበር ረቑሕታት ንዘማልኦ ካልኦት ውድባት እውን ንምእታው ክፍቲ ምዃኑ እቶም ቀንዲ ረቑሕታት ድማ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ጽንተት ከም ዝተፈጸመን ሕጂ እውን ይቕጽል ከም ዘሎ ንምቕባል ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ዘንጸላለወ ሓደጋ ህልውናን ድሕንነትን ከም ዘሎ ምቕባል ብሄራዊ ሓድነት ህዝቢ ትግራይ ክጉልበት ንምስራሕ ድሉው ምዃን ኣብ ላዕላውነት ህዝብን ግዝኣትን ትግራይ ከምኡ'ውን ኣብ ግዝኣታዊ ሓድነት ትግራይ ዘይምውጋይ ሙሉእ መሰል ዓርሰ ውሳነ ህዝቢ ትግራይ ምቕባል ምዃኑ ተገሊጹ ኣሎ። ወልቃይት ኣብ መንጎ ፋኖን ብስርዓት ብልጽግና ዝድገፉ ሓይልታት ተከዘ ኹናት ተኻይዶም ንባዕሉ የተከዘዘብ ሓላዊ ተከዘ ኢሉ ዝጽውዕ ዕጡቕ ሓይልታት ፋኖ ውግእ ከፊቶም ለይ ክብል ከሲሶም ኣብ ዞባ ምዕራብ ትግራይ ወረዳ ወልቃይት ጸገዴ ሰቲት ሕሞራ ብኮነሬል ደመቀ ዘውዱ ዝምራሕ ብስርዓት ብልጽግና ሙሉእ ፖለቲካውን ወታደራውን ቁጠባውን ደገፍ ዝግበረሉ ንነፍሱ የተከዘዘብ ሓላዊ ተከዘ ኢሉ ዝጽውዕ ዕጡቕ ሓይሊ ኢሎሚ ኣብ ዞባ ወልቃይት ሕሞራ ሓይልታት ዕጡቓት ፋኖ ውግእ ከፊቶም ላይ ክብል ከሲሶም ኣብ ከባቢ ቤተ ሞሎ ዝተባሃለ ስፍራ ኣብ መንጎ እዞም ክልተ ዕጡቓት ሓያል ውግእ ከም ዝተኻየደን ሓለፍትን ነበርትን እቲ ከባቢ ሓቢሮም ኣብዚ ውግእ ካብ ክልቲኡ ወገናት ሙታትን ቁስላትን ምዃኖም ምንጭታት እቲ ከባቢ ሓቢሮም እምበኣርከስ ክብራት ተኸታተልትና ዜናታት ዝዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ኣብ ጉዳይ ትግራይ ኢትዮጵያን ኤርትራን ከምኡ'ውን ህልወይ ምዕባለታት ቀርኒ ኣፍሪካ ብዝምልከት ትኩስ ምዕባለታት ንኸበጽሐኩም ሓደሽቲ ዝኾንኩም ሳብስክራይበር ምግባር ሳብስክራይበር ዝገበርኩም ድማ ሼርን ላይክን ብምግባር ክትተባብዑና ንሓትት ሓድሽ ዜና እንትለቀቕ ኖቲፊኬሽን ንኸበጽሐኩም እታ ናይ ደወል ምልክት ክሊክ ምግባር ኣይትረስዑ። ሰላም